السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. الفيديو هذا كنت صورته في ال mois août، في الصيف. كنا سافرنا ودرنا طريق الاطلس. يعني كنت شحال وانا كنتمنى نمشيو لمراكش واكادير، فالحمد لله اول مرة نمشي لهم، فدرنا طريق الاطلس. هنايا كنا خرجنا الصباح بكري مع الفجر، درت اذكار الصباح، درنا شوية سورة البقرة في الطريق. المهم التحصيل اليومي، يعني ضروري من الاذكار اليوميه. وقبطنا الطريق، فالطريق شوية كانت سخونة ديال الاطلس، ولكن زوينة صراحه، كان سفر ممتع. هنا راه الطريق عرفتي جبده، يعني فقلت لكم يعني الطريق شوية طويله، ولكن الحمد لله شوية فاش كيبدا تسرق الشمس يعني كتكون شوية سخونه، ولكن كدير هكذا افران ازرو قلنا فطرنا فيه. هنايا كنا بني ملال هي وقفنا فيها فطرنا، عفوا تغدينا في عين اسردون. ديك العين يعني كنت كنشوفها هكذا في التلفازه وهذا، كنت كنقول نمشي لها نشوفها، فزوينه يعني مدينة زوينه. وكملنا لمراكش حتى هي، ومن بعد جلسنا فيها واحد 2 jours مراكش. من بعد كما كتشوف في الاول ديال الفيديو راني وريتكم مراكش، يعني كانت نهار الخميس اللي كنا مشينا، كان واحد العجاجه جات سبحان الله العظيم، وتغير الجو في مرة وطاحت الشتا، وعرفتي لدرجة ان واحد السيد مسكين يعني في جامع الفنا كانت توفى، طاحت عليه شجرة الله يرحمه. يعني كانت واحد العاصفة مجهده مجهده يعني، والشتا والطريق كلها فاضت بالماء، ولكن سبحان الله العظيم الامر ديال الله سبحانه وتعالى في ساعة عاوتاني نشفات الارض دغيا، رجعوا دوك الفراشات ديال جامع الفنا حطوا بحال كأن شيء لم يكن، والله بحال حتى حاجة ما كانت. صافي هنايا مشينا لعين سردون، انا نوريكم صورات يسرا هضرات. المهم احنا جينا في بني ملال. واو غزال هاد المنظر يسرا. المهم احنا جينا لهاد البلاصة، واحد الجربانه في بني ملال اللي سميتها عين اسردون، عين اسردون. عرفتي واحد المنظر يا سلام، نخليكم تشوفوا. قلت لها ما تدخلي لاش تمشي نيشان نوصلوا لمراكش يسرا. قلتي بغيتي تجي، قلتي لا نكملوا الطريق، باباك خصو يرتاح. مشينا بعدا نديرو واحد la pause. شتي ضروري منا كاين من الفوق حتى لتحت. سيري انتي وخصك نصور. من كل بلاصة ناخذ بحال هادو ونبدا ناخذ لاكول، وندير واحد المشروع زوين على هادشي. عطيني عافاك فلوسي ناخذ منهم شي براسي من هنايا. لا لا تما كانت زوينة الطبيعة، جالسين حاطين رجلينا في الماء. بحال واحد. السلام عليكم. دابا كما شفتوها احنا جينا لهاد البلاصة هادي نستريحو فيها واحد شوية، خاص بابا عاوتاني حتى هو يستريح. ولقينا. هذا نلصقهم في واحد فاش نمشيو للدار نلصقوهم في واحد الورقة ونديروهم. يلا دابا جولة يلا. صافي هنايا من بعد ما استرحنا شي شوية في عين سردون زوينة صراحة مبرده، كملنا الطريق. كما كتشوفوا الشمس ضربه نهيشان، واخا كندير la clim كي صافي كنتخنق ملي كنزاج كنعاود نحل شي شوية الصاد. المهم شوية الصاد هذا هو المشكل اللي كاين في الطريق، ولكن الحمد لله يعني كانت زوينة. مشينا على طريق الاطلس ورجعنا في l'autoroute. يعني انه طريق الاطلس شوية كان راجلي كتعجبو كيقول لك مونسه، وكدوز على هذا ديك زاوية الشيخ، كدوز على افران ازرو، البلايص فيهم يعني هكا وديان وكيكونوا زوينين. العيون بحال ام الربيع، عفوا ام الربيع ما دخلنالاش، هنا سردون وسغادي. فهنا كملنا الطريق وغادي نوريكم ان شاء الله كيفاش دخلنا من هنا لمراكش. وهنا كما عارفين راني مدمنه على القهوه، كتعجبني القهوة بزاف، فكانت عنده ريحه زوينة داك السيد في القهوة ديالو، في القهوة عنده. خدينا هذا في جامع الفنا. وهنايا كان الصباح د الغدا اللي خرجنا بكري ندوري شي شوية، مشينا للكتبيه، دينا البنات الكتبيه ودرنا في المدينة. من بعد مشينا للمدينة قديمة في ديال جهة الرحبه، كان ضروري بغيت ناخذ الطنجيه تما، خديت هذيك الخابيه ديال الماء، خديت شوية ديال التبخيره ديال صرغينه وهذا ديال الرويحه زوينة. فهذه بلاصة ديال داك الكوتشي، فكنا لقينا واحد العود مسكين عيا وهابط كيكبوا عليه الماء بدرجة الحرارة، فعيطنا لهم البنات يركبوا على الكوتشي. قالت لك يسرا لا ماما شوفي هذاك العود ولا الخيل ما عرفت شنو، قالت لك شوفي راه ماشي كراه عيان ما نركبوش عليه. فسبحان الله العظيم ما بغاش البلاصة اللي بغيت. هنا كان الصباح كيكون الفرق ديال الحنوشه. فهادي مراكش في الصراحة الله المدينة ديالها زوينة بزاف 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 بزاف، عجبتني. فنخليكم مع لقطات من الفيديو وانتم ما شاء الله تشوفوا هكذا غيعجبكم الحال. مرة راه كنحاول نبارطاجي معكم ونهضر هكذا، فكان شي مرات كنت كنوقف في التصوير، يعني داكشي باش كنحتاج ندير المونتاج. كنتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. حاولت نقرا لكم هنا نمشي بلا message. انتم معايا. انا كنت صغيرة الله يسامحك. شوفي ديري بحال هكا، ديري بحال هكا. شوفي بحال الطوموبيل علاش؟ شو كتصور؟ تصور زين هكا، برافو. هذه الرحبه هنايا نمره 39. تخديت عند السيد هنايا الله يعمرها به، زعما واحد السيد ظريف بزاف. تقديت عنده تبريمه د الحمام. وهنايا كاينه قلت له دير لي داك الدرو والسكر حوره و عفوا الدرو وديك السرغينه، هو كتكون فيهم مسكه وكتكون فيهم مساره. المهم واحد التبخيره عندهم هما هنا في المدينة زوينة بزاف، يعني كتمشي وكتشم في الازقه ديالهم ديال المدينة القديمة واحد الريحة واعرة. انا سولتهم عليا شنو زعما السر د هاد الريحة، قالوا لي ديال المسكه. دابا هو كيدير لنا هنايا هذا. لا هادو شنو هادو اللي قشور؟ هذاك هو الدرو علاش تسوي؟ اي ايه هادي صغيرة ريحه زوينة هاد الدرو غزال. شنو السمية ديالك اللي جاو لهنا؟ السباعي. السباعي، سي السباعي. عرفتي قالوا لي، قال لي من غشنا فليس منا، قلت غنجي عنده غير هو ناخذ. هو راه قالها النبي صلى الله عليه وسلم، الله عليه الصلاة والسلام. الله يخطاك. هو اللي قالها محمد، ماشي حنا. هذا الشرقي ولا الغربي ولا اش كيقولوا ولا شنو؟ هذيك هي ترى. ترى هذا اللبان. ايوا. عرفتي واحد الريحة عندكم في المدينة زوينة ريحته، واش هادشي اللي ريحته طلب؟ لا هادي ريحته غزاله. واحد الريحة كنشمها عندكم في الدروبه واعرة واعرة زعما. ارتحيت نفسيا. انا من فاس. انت من فاس. اي. انت حميمه وبغيتي تحمقني. اي شعروني كنشريو هذا الشيء وهو ماشي. قال لك وقلت له. صراحة كان خصني نجي شوية د الوقت ونجلس حداك شي شوية نفوت. لا يعطيك الصحة. هذاك مفلس، عطية التسع. هذاك عطية التسع مفلس. الله يعطيك صحتك. الله كيقول لك خصك تجربها وتلقى عاد. دابا انا تايقه فيك ما نبخروش. هاتي شمي شمي هاتي. الله يا ربي الله الله. شنو هذا رصيتي لي؟ الله يعطيك صحتك، الله يعطيك صحتك، الله يعطيك صحتك. المهم هذا هو المحل ديالو اللي جا لهنايا يتقدى في مراكش، النمرة 39. ها انتم السي السباعي. اي هنا في الرحبه، الرحبه القديمة ياك هذه؟ الرحبه القديمة. عرفتي والله الا كنت فوجت هنا في المدينة ودرت السيد حتى هو هذا اللي مول الفخار، حتى هو شحال كنا تجمعنا انا وياه ودرنا، خديت عنده طنجيه ظريف، راه كانوا كياخذوا عنده الناس يعني معروفين، شخصيات معروفة. هذا السيد هذا اللي في الرحبه يعني ما كيغش والطين عنده زوين، فتجمعنا الناس، تجمعنا انا وياه تا هو شي شوية، الله يعمر بهم صراحة ناس مزيانين. انا كيعجبني هكذا في كل مدينة مشيت نخرج هكا في الصباح ندور نشوف الناس، يعني هكا كيعجبني نمشي لبليصات دروبه داخل. فهنايا هذه بلاصة الزيتون شي شوية فاش كتفوت بلاصة الرحبه، وكاين هنا دوك كيكونوا هنا معروفين هما في مراكش بهاد المعطرسه وداك القامة وداك اش كنقولوا العطور ديال اتاي، يعني معروفين بهم. هذا معروف هذا الامين هذا ديال الماكلة، الحاج الامين ولا ما عرفتش، يمكن الحاج الامين سميتو جو. وهنايا كنا دخلنا لواحد البليصه في دريف في المدينة نعتوها لنا، كيديروا التقليه بالحمص زوينة، لانه كلينا النهار الاول في جامع الفنا، فما نكذبش عليكم كنا غنموتوا، لانه واحد الطنجيه داروها غير الشلافط، ما عرفتش داكشي كيفاش الواحد ما يثقش ما ياكلش عند جامع الفنا، يقلب في بلاصة. كاين هذاك اللي وريتكم معروف كيدير طنجيات، والسيد اللي كلينا عنده هو في المدينة ما عقلتش الصراحة الدروبه بزاف، ولكن في المدينة لداخل سولنا الناس ونعتونا، فدوك هما اللي عندهم الماكلة زوينة، لانه تما في جامع الفنا راه والو. و surtout تما لي العصير كيعطوك الذوق واحد العصير في شكل كتاخذ عندهم كيمكن غير فيه غير الماء او لا، فهمتي، يعني ماشي بحال العصير اللي كتذوقو بحال اللي كتاخذ. فكنا حنا غير في دريب بلاصة فين ساكنين في جهة les hôtels، كان واحد غير الوليد غير داير واحد المحل هكا سناك، كنا كنفطروا عنده، كيدير البيض بالخليع، كيدير فحال هكا عصير، فالله يعطيه صحته، يعني ما كيغش ما والو. خصك تسول في اي مدينة، خصك تسول فين تاكل فين هذا، يعني ماشي تقبط كما درنا حنايا، يعني خلاص يوصل كانت ماشي هي اللي كنتو تشوفها في لقطات في جامع الفنا، كانت ماشي هي انها تاكل تما، فما بغيتش نضيع على الخاطر ديالها. انا كنت قديت لحماتي ماما خديجة، كنت قديت لها واحد شي حاجة غير الباروكي ديال مراكش وديك التبخيره. الصراحة ديك التبخيره رجعت عنده، رجعت خديت، عجبتني، رجعت لانه كنا شميت الريحة ديالها بقات لي في الساك، فرجعت زدت عنده خديت شوية. هنا كنوريكم السيد اللي كنا كنفطروا عنده، هذا فغزال، كنا كناخذوا الفطور ونديوه ولا كنا كنجلسوا عنده، فراه كيدير كلشي سميتو عبد الاله ظريف. هاد الدرب سميتو، هاد الدرب انا نقول لكم سميتو، هاد البلاصة سميتها سيدي بولوقات، سيدي بولوقات، يعني معروفة ب les hôtels كيكون شوية هكذا في الثمن ناقصين شوية. وواحد السيد كنا كنعرفوه نهزنا واحد الاوتيل الحمد لله زوين زوين قيمة به، لان قلنا حنا واحد 2 jours ما غاليش بزاف وزوين، ارتحينا فيه، حطينا غير العيا وكملنا. فكاينين خصك تختار، يعني كاينين اللي زوينين كاين اللي يجي شوية. فهذا كان بحال شي رياض زوين لداخل. وهنايا واحد النهار كنت ديتهم للمناره، فكنا جينا وكنشدو مع 6، كيسدوها مع 6. صراحة راه الشمس فيها، الشمس بزاف بزاف قاصحة، كنمشيو غير تحت داك الشجر ديال الزيتون، والناس كيمشيو كيدلوا تما، يعني كاين اللي كيدير الغدا معاه كيقيل تما، ولكن انا زعما pour moi صراحة الشمس بزاف ما نقدرش، لانه حرارة مفرطة ما نقولكمش، يمكن لي قلت تحت الضليله وداكشي شوية، ولكن كتبقى من المآثر صراحة اللي الواحد يزورها ويشوفها. هنا كنا درنا باش نشوفوا الباب من باش تطلع تشوف القصبة من الفوق، فكانوا سدوها 4:45، كيسدوها خمسة وربع، يمكن خمسة وربع ولا 4:45 je crois، بقيت عاقلة. المهم فحال هكذا كيسدو تما باش تطلع في الدرجات. فهنا كنا خرجنا من مراكش. ومن بعد ما دوزنا فيها احلى ايام صراحة الله، يومين كانت دازت زوينة بزاف وفوجنا كما قلت لكم. تعرفنا على داك السيد اللي كيدير الفطور، ما كنا كنديرو عنده ال goûter، تعرفنا على الناس في المدينه. يعني كنحاول هكذا نهضر معاهم، فكترتاح ملي كتدي وتجي وكيعاودوا لك شي حوايج وكتبقى تجمع. فعجبني الحال. صلينا الجمعه، كنا تقبطنا، صلينا، كنا وصلنا مع الخميس، نهار الخميس وصلينا الجمعة في الجامعه، انا وراجلي كندي معايا العباية ديالي دائما مع الدريره، الله يتقبل. فصلينا انا وياه، دخلت معايا البنيتات صلينا، فحسيت بواحد الراحة لدرجة انه والله منين بدا كيقرا الامام الى نزلوا لي واحد الدموع ما حسيتش بهم بقوة الفرحة وارتاحيت وجاني، ما عرفتش، حسيت بواحد الراحة سبحان الله، ما عرفتش علاش. فدوزنا وقيته زوينة صراحة الله، كنشارك معكم اي حاجة يعني دوزناها. من بعد هنايا مشينا لسيتي فاطمه. فصراحة ال plan ديال سيتي فاطمه ما طربنيش بزاف، لانه كنا عيينا بزاف وكنا غنكملوا طريق الاكادير، فكتزيد تزيد تزيد، كيقول لك باقا الشلال الفوق، ونعاود نزيد ونزيد ونزيد ونزيد، باقي الشلال الفوق. فبعيده على مراكش 60 كيلومتر، وعاوتاني رجعنا كنرجعوا 60، فبزاف ولكن زوينة بالنسبة للناس الساكنة مراكش باش يفوجوا زوين. عندك يا يسرا؟ اجي شوف اجي. كتصورنا كنكملوا صافي. ماما ماما يسرا طرشات. سقطتك ماشي طرشتك. عينها. صافي كان هذا هو الفيديو ديالنا، وهنا كملنا الطريق لاكادير. علاش قلت لكم ال plan ديال سيتي فاطمة يعني هينا، لانه كنا ما قدرناش نوصلوا للشلال. عرفتي راه خصك تضرب مسافة وما يكونش عندك موليدات، ما تكونش عيان باش تكمل توصل داك الراس ديال الشلال، و déjà الماء قلال وشوية تخوض. فاحنا اصلا حنا الحمد لله يعني هنا فاس قريبين العيون بزاف، قريب لنا افران، قريب لنا بزاف العيون، يعني واخا موزة شوية ما بقاش فيه داكشي. باش انا يعني ماشي شي بالنسبة لساكنه مراكش كيتبردوا تما، ولكن انا جاتني بعيدة بزاف ما قدرتش، والحمد لله. المهم شفناها وكملنا هنا الاكادير. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وفي امان الله.